السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم لاباس. بغيت نشارك معكم هكا افكار طاولات تاع رمضان شا كنت درت في هادو الايامات. ما صورتش معكم الوصفات بصح شاركت معكم الطاولة باش تدو هكا كاش فكرة. على بالي راهي تلفت لكم surtout هادو الايامات مع الكاطو مع الاختبارات تاع الوليدات وكاع، سما الله المستعان خياتي. هذه هنايا ليلة النص تاع رمضان كنت درت الرقاق كما كنتو تشوفوا هكا بالخضره مع الحمص، درت البرقوق والحريره وسلطة حاجة خفيفة، والحمد لله يا ربي. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وهذه نهار واحد اخر هنا كنت درت جلبان بالقرناع، البرقوق كان باقي لي عاودت غير هو سخنته، هنايا زدت عجنت ودرت البوراك والحريره. شوفوا هذا الخبز جا ما شاء الله، خسارة ما صورتهش معاكم. وكنت قليت les frites كيما هكا مدورة ومع هذاك البوراك والسلطة، والحمد لله يا ربي. هذه بغيت نعطيكم هكا افكار باش كنت تكون تلفت لكم ولا تعرفوا واش ديروا. وهنايا كنت درت دنجال برانيه مع les quiches، والبطاطا درتها في ال four مع الحريره، toujours الحريره حاضره. ودرت سلطة هنايا درت غير روز مع الخس، وهنايا كنت درت كبده مشرمله، والحمد لله يا ربي. وهذه نهار واحد اخر هنا كنت درت طاجين الحلو، هاد الطاجين راني مصوراته معكم غير ما حطيتهش. هنا كنت درت سلطة تاني حاجة خفيفة، ودرت اللوبيا. وهذه نهار واحد اخر كنت درت فلفله معمره مع الحريره، كان بقى لي الدنجال والجلبان سخنتهم وعاودت حطيتهم، والحمد لله يا ربي زادوا كلاو منهم. وهذه الغدوه من داك، هذه في 9 مارس كان l'anniversaire تاع بنتي، كنت درت لها une tarte جات ما شاء الله. هذيك une tarte جات روعه، mais راكم تعرفوا مع ضيق الوقت ومع الوقت اللي رانا فيه شوية ضيق مع بنتي الاختبارات وكاع، تسمى ما صورتش الوصفات بالتفصيل، درت لكم غير مقتطفات. بالنسبة للتزيين لا غالب ما كفانيش الوقت، ودرتها في نفس النهار اللي كان عيد ميلادها، سما درت لها غير حاجة خفيفة. وكنت درت معاها تاني خوها لخاطر بيناتهم غير نهار، قلت مستحيل باش نعاود ندير une tarte واحدة اخرى والكاطو، سما درت واحدة وكتبت له فيها اسمه، مازال صغير. بعد رمضان ان شاء الله نديروا له l'anniversaire الا كتب ربي. وبالنسبة للاسم غير لبقتها لها لخاطر هذه غير faux chocolat ماشي شوكولا، غير خلطتها لها بلحظة والزيت وطلعتها لها وكتبت لها بها. وشوفوا من الداخل كي جات خفيفة، جات مشربه، جات ما شاء الله فيها هذيك ال fraise من الداخل، جات روعه الحمد لله يا ربي، كاع عجبتهم وكلاو منها. هذا هو خياتي الفيديو، فيديو خفيف ظريف غير باش نطلع عليكم وهكا نشارك معكم طاولات تدو افكار. هنا شوفوا بنياتي كي راهي عجبتهم، فرحوا بها بالبزاف. كان هذا هو la vidéo، بقى لي غير نقول لكم مع السلامة، في امان الله، صحة سحوركم.